الشهداء الذين تبرجوا بدمائهم الشريفة دفاعا عن المذهب المقدس والوطن المظلوم، لأرواح مراجعنا العظام كذلك قدست أسرارهم، لشرف النبي وآله الأطهار، لإمامنا الحسين وصحبه الأبرار سلام الله عليهم أجمعين، ولمن اجتمعنا بسببه الشاب مناف ماجد عبد الزهرة رحم الله ورحم والديه، من أهدى الفاتحة لطفا مع الصلوات. الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله عليك يا سيدي ويا مولاي يا أبا عبد الله. صلى الله عليك يا ابن رسول الله وابن أمير المؤمنين وابن فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين، يا صاحب الشيب الخضيب والخد التريب والهدم السليم، يا رحمة الله الواسعة ويا باب نجاة الأمة غريب، يا مظلوم كربلاء، ما خاب مولاي من تمسك بكم وأمنا ونجا واهتدى من لجأ لسفينتكم. يا ليتنا كنا معكم سادتي فنفوز فوزا عظيما، وتلاقى في كربلاء الفريقان بيوم معصوصب الأجواء. ذاك يدعو لدينه باعتقاد إمامنا الحسين هذا جانب الحق، هذا هدى السلام المفازة معك يا أبا عبد الله. ذاك يدعو لدينه باعتقاد ويراعي دنياه لا برياء. كذب زور خداع مكر، والله لا دين لهم لا في ذاك اليوم ولا اليوم. يدعون أن الله يقتل 7 من أحباء أمير المؤمنين يتغدى مع الرسول، بريء منهم الرسول، بريء منهم أمير المؤمنين. يا علي حربك حربي، وين هذه؟ وين تودوها؟ سلمك سلمي، من أحبك فقد أحبني. تقتل شيعة علي تريد المفازة؟ لا والله، رياء. صرع الخير بعدما كافح الشر، ظاهرا صرع. هذا من الجانب المادي، وإلا حسيننا عظيم منتصر إلى أبد الآبدين. صرع الخير بعدما كافح الشر، جهادا بعزمته لا تبخل بصوت، ارجو. المعزى هو إمام زماننا المهدي المنتظر، أرواحنا لترى مقدمه الفدا. بعزمة والضايا قد بكته السماء والأرض حزنا، قد بكته السماء والأرض حزنا، فابكي حزنا لسيدي. أشكرك. اي والله الشهداء والشر تلاقى الخير باسم حسين، تلاقى الخير باسم حسين، والشر ومن يوم السقيف الحكم. الشر من هناك جاء لقتلكم يا آل الرسول، وابتدأوا بأمنا الزهراء، روحي لاسمها الفداء، ويتلاقى الخير باسم حسين، والشر ومن يوم السقيف الأمر. الحكم والشامر البدر أحد شفهم ونا وأشر، يقولون اليوم بكربلاء ننهي القضية. تصوروا أن مذهب أمير المؤمنين ينتهي يوم عاشوراء، كذب والله. اليوم بكربلاء ننهي القضية، ودينا حسين يمثل الهادي، حسين يمثل الهادي، ودينا وعدوه بشر سعة رجله، وإيدينا ودينا معاك نموت يا الظالم. شبابنا اليوم يضحي، نعم لكي يطبقوا معكم لا مع أعدائكم. سيدي معاك الموت يا الظالم، ودينا ونبيض وجوهنا يم الزكية، والله ونبيض وجوهنا يم الزكية. ورداح اشعدها كربلاء من اخبار، اليوم منعت الشريعة على عائلة الرسول، بالله اشعدها كربلاء من اخبار. وردة وردة وردة، تقول هنا ذبل هالبيت، تقول هنا يا ذبل هالبيت، وردة بالمثلث هناك يطيح، ويردي بالمثلث هناك يطيح، وردة حسين وعالنهر مطروح خير، حسين وعالنهر مطروح. يا مطروح علامة المناية سارت وياكم، ليش المناية سارت وياكم؟ علامة ونعاكم هاتف الباري، هاي علامة نعاكم هاتف الباري، كعنوان علامة الكفر يا الهادي ردنا عشير، الكفر يوم كربلاء يا نبينا يا شفيعنا إلى اليوم، يا تاج رؤوسنا، رجع الكفر علينا باسم دينك، الكفر يا الهادي ردنا الشر، علامة يريد الثار من حامي الحمية. أخبرها بكل شيء وقال لها سوف تندبيني من على التل، خويا وندماي وسوف يا اختي تندبيني، والسيف يا اختي تندبيني تندبيني، ولد ماي وخبريك اقلك كثرة يا جروح اخوي، وانا دمائي كثيرة وانا دماي يا زينب يا ضوء عيوني، يا اختي يا ضوء عيوني، يا نديمي ترى بلواك اشهد واصعب علي. إنا لله وإنا إليه راجعون. القريب بآية الله السيد محمد جمال الهاشمي الأبو ذياب كانت لخادمكم، والخاتمة الحسينية كذلك من شعر خادمكم، أسأل الله أن يتقبل منا جميعا. وهذه المراتب الآتية بحق فقيدنا المرحوم الشاب مناف ماجد عبد الزهر المياحي، أيضا من شعر خادمكم، أسأل الله أن يتقبل منا. وأشكركم للحضور لإقامة هذا المأتم في هذه الحسينية المباركة، ونحن في شهر الشهادة والتضحية والجهاد، محرم الحرام، ومصاب أبي الضيم إمامنا الحسين عليه السلام، فالمعزى هو إمام زماننا سلام الله عليه، المراجع العظام شيعة أمير المؤمنين علي عليه السلام جميعا. فنسأله تعالى أن يعجل بفرج الآخذ بكل ثأر، وأن يرجع الحق إلى نصابه بفضل الصلاة على محمد وآل محمد. فأولا أواسي والديه المفجوعين به، أخينا ماجد وإخوته كذلك، والعم أيضا بمثابة الأبو، الإخوة الأفاضل الله يحفظهم، مالك أبو علي والشيخ غانم أبو مرتضى وباقي بني عمومته من الأخوان فتاح أبو منتظر. أما لإخوته رثاء خاصة أثير ورياض وحسام ووسام، ولا أنسى أخواته بالمواساة، أسأل الله صبرهم وسلوانهم. وأنا متشرف نعم بتأبين المرحوم مناف وبخدمة أخوالي المياه. غدا مؤنسي من بعدك البكاء، أخيا غدا مؤنسي من بعدك البكاء، مذ غيبتك يا ابن أمي كهرباء. أخي أذهلتني مصيبة فقدكم، أخي أذهلتني مصيبة فقدكم على غفلة وينقطع الرجاء. اذهلتني مصيبة فراقك، جفنها غفل والدهر للمثلاك، شلون انحى شاب مقتبل العمر، امل كبير لوالديه لإخوته به. خويا ذهلتني مصيبة فراقك، جفنها غفل والدهار للمثلك، جفنها مواعين الفرح فقدك، مواعين الفرح فقدك، جفنها وصفت والناس يا جد شجيه، وصفات والناس خطاب ويا الابو يا ابويا، صفت والناس ويعودي شجية، بكاها عليك عيون يا ابن امي، عليك عيوني يا ابن امي، بكاها يظل والروح فرقاكم، عدها بكاها يا قلب بحزن ثكله بيك آها، إيه على اللي بكهربا راح من ايدي، تحلها انيس الحزن والدمعة، تحلها عيوني وذاي افكاري، خويا ذاي افكاري تايهة تحلها يا بدور الفرح يا دهري، متى تهيل بدور. الفرح يا دهري تهلها متى ويلتم شمل خل وخويه. شملك شملك خويا يا ابن امي. لو اقول شملك شملك يا خويا وسافة بكهربا غفلة، شمل إلك شملك انقطع وتخون يا دري. اشمالك شملك مامل يا قلب وانتك، ولك مامل ما يامل يا قلب وانتك، شملك لخوي لخوي اللي غفل راح من ايدي. خويا صفا وين رجائي والامل بيكم، وين صفا صفا وين فرقاكم وصد قلبي، صفا وين يا قلبي عاين الدهرك، وين صفايا عقب ما خان بشراف البرية، عقب ما خان بشراف البرية. ما لسان حال الوالد يا ابني حزننا حزننا انا وخواني ما بطال، عمامك وانا ما بطال، حزننا يا عليكم يا الفضايلكم، حزننا حزننا غفوة سام فرقاكم يا ابني، ترى غفوة سام فرقاكم، حزننا قلبنا ويندب لأهل الحبيب. شمرنا شمرنا خواتك وانا يا وليدي، ترى خواتك وانا يا يما يا يما، لسان الام عظيم لكن هذا تقرير لحالة لا توصف. يا ابني خواتك وانا يا يما شمرنا هضم بحال فرقاكم، يا مرارتنا شمرنا الف وصف الوقت عنكم، يما علي وصف الوقت عنكم، شمرنا انت بالغريب واحنا بعزيه، يا ابني انت بالغريب واحنا بعزيه. خالينا صحت للشال نعشق، صحت للشال نعشق، خالي اني خالي ان عليك ابن خدليلي، صحت للشال نعشق، خالي ان عليك ابن خدليلي، خالي ان سند ردناك تكبر، ترى سند ردناك تكبر، خالي ونزفك للعرس مو للمني. قبل أن أقرأ القصيدة. مقاطع لإحدى خادمات المنبر. الله يوفق كل الخدم، يوفقكم أعزائي، لكن على لسان خواته لأن أكدوا أنا خادم إن شاء الله. أخويا محلات الأخوة ولا يمر باختار، محلات الأخوة ولا يمر باختار، وترتاح لو صوت اسمعته عالحال ناشديني ونشمته يفارقني غفلة ما حسبت ابويا. اخويا ويني يقول لي شلون حالي، راح يقول لي شلون حالي، ويقول صيح لجهالي روحي بعد خابت امالك، يا روحي روحي بعد خابت امالك، فقد الخوف قد دلالك. خاضي لميل وانقطع ضمني، وراحة وعزاز الروح علي، منين اجيب انظخر لابني، منين اجيب انخالبني، بالشدة ما يبتعد مني. الله يعز الأخوان ويحفظهم جميعا. قصيدة قديمة قاريها سجلت للشاعر ابو زينب البطي، مشوا ما سمعونا كلمة وداع. أنا جايب قصيدة حديثة، فأرجو أن يتقبلون قراءة هذه الجديدة حتى يكون أكثر إلى تصنت أحبائي. الله يحفظكم. لا خويا لا خويا على بختك، على لسان أصدقائي كذلك. لا خويا على بختك ما هي عالبال، ليش استعجلت عالفرقة يا عضاي؟ لا خويا على بختك، لا خويا على بختك ما هي عالبال، عليش استعجلت بالفرقة يا عضاي؟ واقول اتكهربت في من تنخيت، واقول من صحيت في من تنخيت، اريد المرتضى يحضرك يا رجواي. نخيتك وانت كلك غير ادري، نخيتك وانت كلك غير ادريك، ومو طبعك ترد اليوم نخاي من الخاك وانت بقبرك تقوم. خويا من الخاك وانت بقبرك تقوم، تفك باب القبر وتقوم وياي. قبلات غيرتك تتركنا وتروح، قبلات غيرتك تتركنا وتروح، بوقت ما بي وفتر حالي وفاي. الاخو نبضة قلب من تاقف نموت، الاخو نبضة قلب من توقف نموت. ترى مو بس الزغار ايتامك هواي، يتمتي السلف، يتمت الاخوان، يتمت الاصحاب، يتام اخوان فقده وبعدك يدراي. مو شرط اليتيم الوالد يموت، مو شرط اليتيم الوالد يموت، اليتيم فقد العزاز بهاي دنياي. موت الاخو يترك ظلمه بالروح، موت الاخو فقد الاخو يترك ظلمه بالروح. ترى دول كل جايك وبس الا هالداي، ايش ظل وياي عقبك كل شي ما ضل، ويش ظل وياي بعدك كل شي ما ضل، بس دمعي بشرك ضرري وياي. وذا نفرض بجيته وغرقت خدوه، الدمع يجبر كسر هو الدميع، الكسر بالقلب شي جبره ويطيب، انا المكسور قلبي وضايع دواي. خويا كون دموعنا ترد اليموتون، كون دموعنا ترد اليموتون، ردينا لقبلكم راحة وهواي. انا بعيني دمع، انا بعيني دمع، وبقلبي نيران، لا هاي التطفي ولا تشبهاي، الطفت نار قلبي دموع الاصحاب، لولا دموعهم كذبت احشاي، الطفت نار قلبي اتشرفت بيك، ويا مصاب الذبيح الما شرب ماي. هذا تذكار في كل عام عندما جيء محرم الحرام سوف أتذكر مصابك أخيا. الطفت نار قلبي اتشرفت بيك، شهيد ويا الذبيح الما شرب ماي. خويا رايح وين ماخذ نور العيون، رايح وين ماخذ نور العيون، شلون تعوفني بلا نور عيناي، شقيل لحظابك تنشدنك اليوم، شقيل خوانك. تنشدني كل يوم، شقلهم جاي اخوكم بعد ما جاء. رحت بوقت محتاجين لك بيه، كون شوية ظالم غير الراي. انا محتاجك اكثر مني الاطفال، سنة سنتين كونك ظال ويا. هذا تمني لكن ليس اعتراض على ما قدره البارئ جل وعلا. احنا بعازة المثلك هالايام، الدنيا وفا شوية وناس اهوال، وقت كلش تغير للأسف بيه، الراعي حفي والذيب حماي، اللي يحمي عيال بيته يريد ليدين، اللي يحمي عيال بيته يريد ليدين، يريد لجفوف، وانا بعدك بقيت بدون يا ابناي. خويا وانا بعدك بقيت بدون يا مناي، هواي بكربلاء راحوا للحسين، هواي بكربلاء راحوا للحسين، بس عباس وحده بكربلاء هواي، بس عباس وحده بكربلاء هواي. اليوم انكسر ظهري الغير ما قال، اليوم انكسر ظهري الغير ما قال، قال بيوم شاف الراية عالماي، قلت حيلتي وما عندي ظل جيش، خويا كنت جيشي يا ابو الحملات وحماماي. أين حماك يا زينب؟ أين من تكفلت؟ يا وديعة أمير المؤمنين عند إخوتها، شكرتهم إخواني بمثل هذا اليوم والأمس، لأن اتجمعوا إخوانها حتى الحسين عليه السلام ونصبوا خيمتها المباركة، هذه التي تمثل بها نصف الإسلام وحماية نصف الثورة الآخر الحسينية. هذا يضع العمود الأوسط وذاك يمد الحبال، فنصبت مع أولادها الذين استشهدوا بين يدي أخيها الحسين. لكن تسمعت يوم زينب اشتكت وبجت على أولادها، لا، كان جل بكاؤها على حبيبها أبي الضيم وعلى باقي إخوانها وكفيلها. هنا صار تشكر لأن منع شجاعة عند إخوانها، إحاطة سد منيع، ليوث أبطال أحاطوا بها من كل جانب. تقلهم أشكر فضلكم يا عيوني، ويا يريدك الله يعزك. بكيتم لفقد المرحوم، نعم الشاب مناف، لكن هذه العبرات أعظم ولها أجر جزيل فيما لو صرفناها لمصاب إمامنا الحسين وأصحابه. تقول أخويا يا ابن أمي أشكر فضلكم يا عيوني، يا هيبتي وبيكم ظنوني، خواني يلي تراعوني وعدواني بيكم يهابوني، خويا احسب ترى لا تخلوني يا ابن امي، احسب ترى لا تخلوني بيد الشماتة ويذلوني، ترضون خويا لا سباني. ما ترضون خويا لو سبوني، وين اخوتك ويجسمون؟ والله وين اخوتك ويشتموني؟ بعد اريد اخوياي الله يعزك، اي والله موالي انت عزيز عند اهل البيت. والله مو انا اقول، امامك الصادق يقول انتم نور الارض، انتم سنام الارض، انتم البركه، يعني شيعتنا. تعال يا من عشقت اهل البيت مع الحوراء، لان انوخذ قلبها بنت امير المؤمنين. هاي كتب اجت وعلى اساس يقدم على جند مجندة، الثمار اينعت، الجناب اخضر، واذا في ارض جرداء في كربلاء. هنا عاد من حقها ان تسأل، وهي تنظر الى المشرعة قد مسكت والجيوش تترى بقيادة ابن سعد اللعين ابن اللعين. هكذا تنظر وهي وجل سلام الله عليها، المقدر الكائن هي تعتقد به، وحفظ الدين تعلم به، لكن الجانب العاطفي ما ممكن يا أخي. 35 سنة إمامنا زين العابدين يبكي، يعقوب ابيضت عيناه، يوسف اشتكى منه أهل السجن. إذا هنا أكو سؤال من حبيبها، بس أريدك وياي بالبحرانية الله يعزك، يا حسين يا ابن أمي تجاوبني، القلب ما يقدر يهين. يا حسين يا ابن أم القلب ما يقدر يهين، الله يعزك، اي والله ما يقدر يهين، هالقاع وحشش ما تصد عيني فلا تريد، لا ماي خويا لا ما يشوف لا سكن جاوين العهود. صوتك لا تدخل ارجوك، كتفوا الك انت الامام الذي مريوء جوابك، انت الامام الذي مريوء يا ابن امي يا سلوتنا، يا ابن امي يا سلوتنا، يا ابن امي خويا يا ابن امي، يا ابن امي يا سلوى الدليل، الفكر مجدود، وين الدموع طه الخبرت عنك يا العضيد، قالها يا بنت حامل حماية يفداك الحسين، يا حيف يردوني أذل للينكر الدين، لا تبخل أرجو، والله يا حيف يردوني أذل للينكر الدين. هنا يا اختي تحضري تحضري بفراقيني ونين، ترحين مسبية بهضيمة بهضيمة ودربي بعيد، بكت معه صاحت ليت الموت أعدمني الحياة، اليوم مات جدي المصطفى، اليوم مات أبوي المرتضى، اليوم ماتت أمي الزهراء. تقول له يا خويا فرقتك يا حسين تعميني. الله يعذرك، اي والله يا خويا فرقتك يا حسين تعميني، ذبيح شلون اصد لك عمت عيني. بين اعداك يا ابن وش تخليني، وانا المحد نظر لخيالي تدريني. يقلها بهاي يا زينب تعذريني، عزيز انت وعزم ليك اخوي، عزيز انت وعزم شوفتك ديني. عاد هنا رضيت بقضاء الله، خويا تقول له فداك احنا يا ابن فاطمة البضعة، فداك احنا يا ابن فاطمة البضعة، كل مصاب يمكن سهل صدعة، بس فارقاك يا حسين يجرعة. خويا دليلي ذوب بيك وهذا طبعايا، اخاف ان بعد صوتك ما اسمع، بوسط قلبي غدا الفرقات وجعايا، ويا بوسط قلبي غدا الفرقات وجعه، الوقتنا الفات ما من بعد رد، الوقتنا الفات ما من بعد علمها. عليش الكوفة نكتنا، تقول اخوي عليش الكوفة نكرتنا، علمها يا من باسمك يرف بالعز، علمها زينب ترى يوصلكم، تقول له زينب ترى يوصلكم علمها، خلافك يا ابو اليمة تموت هي. إنا لله وإنا إليه راجعون. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وسيعلم الذين ظلموا آل محمد أي منقلب ينقلبون، والعاقبة للمتقين. قال رسول الله صلى الله عليه وآله: بني حسين قرة عيني، اخرج إلى العراق، شاء الله أن يراك قتيلا مضمخا بدمائك ويراهن سبايا. رؤية المعصوم إخواني حقيقة، هذا مختصر إن شاء الله بهاي الخمس دقائق الباقية، أرجوكم التصبر. جزيتم عن الحسين وصحبه وأولاده خير الجزاء، سلام الله عليهم وعلى المؤمنين والمؤمنات، وسلام على المجاهدين المضحين الآن ونحن في أمن وأمان بفضلهم، ليل نهار سهر تعب عناء. نسأل الله أن يحفظهم ويسدد خطاهم ورميتهم، وأن ينزل رعبه وخوفه على قلوب ألد أعدائه التكفيريين الجلاب العتاة المردة، لكي يخزيهم ربنا دنيا وآخرة. اي والله. فاسمحوا لي بهذه الدقائق، وأنا جئت مسافة 5 ساعات تقريبا، لأن تفتيش وكذا من علي الغربي، مجلس خادمكم الحسيني في علي الغربي في المسجد الأكبر. ترجي الأخوال اللي هو بفقد المرحوم اللي أتى بنا، فأرجو قبول اعتذاري بالكلام بمحضركم الشريف. قلت أنا، وهذا نعم حق، بأنه المعصوم رؤيته حقيقة. فتطبق كحال إبراهيم الخليل عليه السلام حينما قدم من خلال الرؤيا ولده إسماعيل للذبح. الإمام الحسين ودع قبر جده الرسول صلى الله عليه وآله، لكن تأكيد هذا هسه جاءت كتب، هي أمور طبيعية، أكدوا تعال اخضر الجناب، نحن جند لك مجندة. إذا ما يذهب الحسين على ضوء هذه الكتب يعتبر هو متقاعس عن الجهاد وعن استلام الخلافة، فيلام ولم يبق له اسم وأثر، ويعتبر من الخونة العياذ بالله، استغفر الله. هذا جانب، لكن جانب آخر أكو أمر إلهي. رأى جده الرسول بعد أن هومت عيناه الشريفتان وكلمه بهذا الكلام: بني حسين قرة عين، قرة عينك يا رسول الله، ثمرة فؤادك. أنت كنت حاضر يوم عاشوراء، شلون حاضر؟ أنا أقول لا، هذا الأرباب المقاتل موجود لما الحسين يودع علي الأكبر بآخر أنفاسه، يقول له شو تبتسم منا وتبكي من هذا الطرف؟ يقول له أبكي لأن هاي أمي الزهراء، جدتنا الزهراء، وهي تنظر، مو تعاين لي أنا المبضع إربا إربا، لا، تنظر بوجهك وتبكي، تنظر بوجهك وتبكي. هكذا الحال، لأنها تعلم أن الأب يتقطع قلبه حينما يرى ولده جريحا، مو صاير وصل، مو مقطع، فما جت تنظر لتبكي الزهراء، لا، تنظر بوجه أبي الحسين فتبكي فأبكي معها. تعلم بأن قلب الأب ترى ما يتحمل. لذلك الأب إذا فقد له ولد، الرسول يقول صلى الله عليه وآله: ولد تقدمه خير من 70 ولد يبقى من بعده كلهم يجاهد بين يديه. أنا موجود و70 ولد عندك يقاتلون وياي، إذا مات وشفت ابنك يموت قدامك ثواب هذا الولد أعظم عند الله من 70 المجاهدين. هذا هو الحال. ويبتسم لأني يقول له أرى جدي الرسول صلى الله عليه وآله وبيده كأسه الأوفى. إذن الرسول كان حاضر. زين لما صعد على صدره الشمر وانت حاضر، كيف كان حالك؟ وانت تقول هذا ثمرة فؤادي، يعني الشمر صاعد على قلبك يا رسول الله، يعني صاعد على روحك يا رسول الله، صاعد على فؤادك هذا اللعين. واليوم أيضا يصعدون على فؤادك حيث يقتلون أولياءكم شر تقتيل. اللي اسمه علي كون ينذبح، كون يحترق، كون يمثلون به الجلاف والعتاب، وما عندهم غير هالأسامي الخبيثة النتنة الجيفة، والله جيفة التاريخ. بني حسين قرة عيني ثمرة فؤادي، اخرج روح للعراق إن شاء الله. احنا عندنا باعتقادنا اخواني اصول الدين، ثاني اصل العدل، العدل المطلق. الله عادل ما يظلم احد ابدا، وما ظلمناهم ولكن بلي، حتى الكافر كل ما يجري عليه هو بعدل الله. احنا كذلك ايماننا المطلق. هسه غيرنا ما يريد العدل، لا يريده. اعتقادنا جازم قطعا ان الله عادل سبحانه وتعالى. هنا يقولون اذا عادل شلون هنا اوامر للحسين ان ينذبح بكربلاء عطشان؟ بلي مشيئة الله، شاء الله ان يراك ذبيحة لكي يستقيم الدين، لكي تبقى شجرة الاسلام غضة طرية، لكي يتخلق باخلاقك نعم الآتين، لكي تأخذ من شجاعتك الأمم. هاي اللي تحاصروا حدود روسيا، جماعة هتلر اللعين، لواء كامل ودوا، قالوا له ودينا امدادات، قال لهم أما قرأتم التاريخ؟ أما سمعتم بنفر الحسين 70 وهذا الرجل نعم قاتل ب70 نفر الألوف؟ خذ العبرة منه وانتهى الكتاب. حتى هتلر نعم صار قدوة لكل شجاع ولكل مجاهد. إن شاء الله أن يراك وأنت تضحي هكذا تضحيات بأولادك بأهلك. إن شاء الله أن يراك بقبتك التي تناطح السماء. إن شاء الله أن يراك منتصرا. والله اليوم بكيت، أجهشت بالبكاء من العمارة لهنا، لازمين الراية وسط الشارع، ما يقول خاف تطقني التريلات السيارات، لازم الراية، يعني يقول لك أحلفك بالحسين، براية الحسين تعال تفضل، شو تريد اليوم؟ النسوان تسوي سياح واللي يخبز يخبز، وتعال هذا حليب وهاي الشوربة. قلت يا أبا علي انت جنيت، هاي الوادم مو بس عابس مجنون، هاي كلها عاشقتك لاي بويا المال عزيز، وهاي الوادم تصرف بغير وجع قلب. ليش؟ لأن إلك هاي مشيئة الله حتى تبقى خالد. أكرم شخص بالوجود أنت يا أبا علي، هاي سفرتك، هاي هات كرمك، انت ضحيت بدمك، انطيت دمك، قدمت دمك. شوف الآن ماذا يصنع شيعتك، تقديم كل شيء فيه تضحية. هاي مشيئة الباري حتى يرى الملايين وهم يطوفون حولك، مخبوص العالم و70,000 ما ادري وين شرطي يحضر على 2,000,000 حجي، والله خابصين. لكن اخواني سمعتوا سنة من السنين قدموا الكل حجي استكانة شاي، ولك 13 مليون برميل خافي. هذا هسه تقولون ظاهرا 10 ملايين، احنا ما نصدر حتى 2.5 مليون للسنة، وهذا عطائنا سفرة ممتدة من الفاو الى كربلاء ومن كربلاء الى ديالى. وهاي اللي قالت اسرائيل نتخوف من هذه الافعى السوداء، وكل ما يدور الان بالمنطقة بل لتقويض ثورة الحسين عليه السلام، هاي اللي هدف عندهم، وحتى يتأخر الامام الحجة سلام الله عليه. واكو علامات ان شاء الله ما يفيدهم، لا والله، ويمكرون ويمكر الله. هسه هاي وكالة ناسا بهذا الاسبوع نشرت بانه المغناطيسية الارضية، هاي الحالة المغناطيسية جاي تتلاشى بسرعة مذهلة، فممكن بهاي الاشهر القادمة تطلع الشمس من المغرب وتتغير امور. مو بكيف ناس عمي، هاي علامة الله خلاها، مو بكيفكم، اكو علامات حتمية كون تصير يدرون بيها وقارين التاريخ، بلكت يقضون على الشيعة. اف لهذه العقول، الله خسروا ما قضيتوا على شيعة علي، كانوا عدد اصابع اليد 500 مليون شيعي ينقضي عليهم اليوم. شوف مجالس الحسين في اوروبا، في انجلترا، في امريكا، في روسيا، هاي بلاد الالحاد. هذا الحسين إن شاء الله حتى يراك منتشرا في الارض، إن شاء الله ان يرى الملايين تطوف بقبرك، 17 مليون، وقلت لك مخبوص العالم على 2,000,000 حجي، وذاك النفط اللي يتصدر ما قادرين. تعالوا خذوا الدروس من الحسين عليه السلام. إن شاء الله أن يراك قدوة للمجاهدين. كيف صمدت آمرني 75 يوم؟ لأن كان نداءهم يا حسين أدركنا، يا أبا عبد الله، هذا كان نداءهم. الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره. واستغفره إنه كان توابا. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو.